ماذا يقول المتألق دائما المبدع حيدر الفتلاوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زينب، زينب الحق والصبر، زينب إمام. زينب الحق والصبر، زينب إمام، وكل ملائكة السماء تطوفها، هي مو داخل قبر وسط الضريح، بعين كل مهموم قلبه تشوفها، هي أكرم امرأة بدنيانا هاي، جاها ملك الموت ويا ضيوفها، كرمته بكفين عباس الكفيل، ولو طلبها ابن تجفوفها. زينب الحق والصبر، زينب إمام، كل ملائكة السماء تطوفها، هي مو داخل قبر وسط الضريح، بعين كل مهموم قلبه تشوفها، هي أكرم امرأة بدنيانا هاي، جاها ملك الموت ويا ضيوفها، كرمته بكفين عباس الكفيل، ولو طلبها الذبلة حتى تشوفها. سوف أقرأ إلى من وضع يده بيد الإرهاب. حسافة اعتب عليك بيوم يا فلان، حسافة اعتب عليك بيوم يا فلان، وحسافة عليك أقول بيوم وسف، لا تظن انتكع على خيال حيطان، لو قض العمر عالجمر وقفه، فرق بين اللي يريد تعينه جيران وبين اللي يثور بزود كفه. صحيح انت جبل، بس جبل دخان، ابسط شيء تخاف من المهبه. حسافة اعتب عليك بيوم يا فلان، وحسافة عليك اقول بيوم وسفه، لا تظن انت على خيال حيطان، لو قض العمر عالجمر وقفه، فرق بين اللي يريد تعينه جيران وبين اللي يثور بزود كفه. صحيح انت جبل، بس جبل دخان، ابسط شيء تخاف من المهفه. ونريد احنا وطن ما تحكمه ظلام، ونريد احنا وطننا يعيش بالخير. امس الغراب ماخذ دور الصقور، بس واحده بسمانه يعلو ويطير. صحيح اخر زمان وكل شيء مقلوب، مو صاروا حرامية النواطير. وصحيح اخر زمان وكل شيء مقلوب، مو ندري احتلال وقلنا تحرير. وصحيح نظل ندور راحة البال، والراحة اصبحت تبقى وشواجير. ظلينا بستر نتمشى على الراق، ما ندري بعمرنا الجاي شي يصير. اذا مات الشجر ما تشتكي القاع، تشوف الحيرة بعيون العصافير. تفك بابك عفة وتعاند الريح، خفيفة اجدامها بس تقدر تدوس. غرورك عين صلفه وتيهت الشوف، تظن عين الشمس يعميها فانوس. شلك بالهرب لا تهد على السيف، ترد بقرابه باشر ترجع تبوس. تصح رقاب ذلت هيبة الراس، وتصح رقاب بيها تباهت الروس. امس عباس رد ما جايب الماي، فرغت جربته رد غيره متروس. ترى الموقف تفك بابك عفة وتعاند الريح، خفيفة اجدامها بس تقدر تدوس. غرورك عين صلفه وتيهت الشوف، تظن عين الشمس يعميها فانوس. شلك بالحرب لا تهد على السيف، تريد بقرابه باكر ترجع تبوس. تصح رقاب ذلت هيبة الراس، وتصح رقاب بيها تباهت الروس. امس عباس رد ما جايب الماي، فرغت جربته رد غيره متروس. ترى الموقف اساس محسبه بنيان ثابت كالصخر ذل هدة الفوس. عيون الصدق شافن والحكم قال، الغرابان عرفت قل طاووس. هيط الوفل عندك. امس عباس رد ما جايب الماي، فرغت جربته رد غيره متروس. ترى الموقف اساس نحسبه بنيان ثابت كالصخر ذل هدة الفوس. عيون الصدق شافن والحكم قال، الغرابان عرفت قل طاووس. خيط الوفل عندك بايد تشوف، بيدك ينقطع لا تحط على الموس. حروف الابجدية بصوتك تموت، يا اهل قال لك تصير لنا قاموس. بالمجد طبع ما يقنع بيوم، لو ان بجيوبه شفنا تفيض الفلوس. اكو شيء بقلبي لازم اقرا، ام خليل ما ترضى طبعا. ترى الكرسي الرئاسي صنع نجار، ومن نفس الخشب يسوى تابوت. واذا تسال ضميرك تدري شو يقول؟ ترى اثنيناتهم سكتني الموت. والسلام عليكم.